ذهبنا إلى منطقة اسمها العلا تابعة لجدي، وأنا أعرف العالم من الصين إلى البرازيل، لم أجد أجمل من هذا الموقع الذي يسمى العلا. ويعني ذهلت حينما رأيت للجبال شكل التماثيل، يعني كأنه منحوتة بيد إنسانية، ورأيت القبور في أعالي الجبال، محفورة في أعالي الجبال، وشيء مذهل. ويعني تجولت أيضا في مدن عديدة، فتبين لي كأنه كانت هذه البلاد مقبرة وخرجت من القبر وصارت بلاد من أجمل البلدان التي يمكن أن يزورها الإنسان.